What's up? السلام عليكم. السلام عليكم. لاباس؟ بخير. الحمد لله، الحمد لله. الدارجة ديالي شوية ماشي مزيان، لقاش انا تولدت في الخارج، ولكن نحاول، زعما انا كنحاول معك. مرحبا، جلس اخويا بعدا في شي بلاصة وحط التليفون. مرحبا مرحبا. ما سالتيش السؤال، ما سالتيش. اش كتعاود؟ كلشي مزيان؟ الله يكبر بك. انت فين ساكن؟ ساكن في نيو جيرسي. كتعرف نيو جيرسي؟ فين لعبوا خواتنا. جر الخاميه باش بالضوء، جر الخاميه سده هاكاك. واش انت في ميريكان؟ اه. تفرجتي في الماتش؟ فرجنا في الماتش، ولكن ما مشيت ديال البرازيل، مشيت ديال النرويج. النرويج قاش ديال البرازيل غالية، اوف، 4000 دولار. وديال لا ياه. ارخص واحد شي ارخص ticket 1000 و 1800 دولار. انا واحد السيدة صيفط ليها، بغيت نقطع باش نمشي، صيفطات ليا، بغيت نمشي في ديال اسكتلندا دايرة 1000 1000 2000 دولار، وديال هايتي دايرة 2200 دولار. ومرحبا بك، اجي جلس عندنا صاحبي، الدار موجودة صاحبي. قلت لها خليها تبعبع، خليه يبعبع. اجي تفرج في الماتش وجلس عندنا. خليها تبعبع، 2000 دولار نعطيوها لشي واحد دريويش ما فحالوش. وياس هذيك الكرا ديال الناس هنا. لا خويا، شو انا شوف، انا ضد هاد الناس كيستغلوا حب الوطن، كيستغلوا الناس اللي كتحب الوطن ديالها وكيبداو يبروفيتيو فيهم. حشومه، عيب، عار، والله الا عيب وعار. الناس اصاحبي، عرفتي شحال ديال الناس ما دخلوش، وشحال ديال الناس كيتمناو باغيين يدخلوا يشجعوا الوطن ديالهم حبا في البلاد. اللي كاين اللي جاي من المغرب، كاين اللي جاي من فرنسا، اللي جاي من العالم كامل، فخاطر تتبيع ليه ticket يا صاحبي ب 2000 دولار اصاحبي. تمالك اصاحبي؟ واش تمالنا حنا كنقرر نولدوه؟ شنو ما راه عيب، راه عيب اصاحبي، راه استغلال الوطن. راه هاد الناس تنحاربوهم، اللي كيستغلوا الناس اللي كتحب الوطن وكيبروفيتو فيهم. الناس مساكن، شحال من واحد باغي يدخل يتفرج، 2000 دولار اخويا نعطينا باش ندخل نتفرج 90 دقيقه. لعاب كيدي 50 مليار وانا نخلص 2000 دولار، ماليه بيه؟ لا خويا. ما هذيك 2000 دولار نمشي نصدق، نعطيها لشي واحد محتاج. راه كاين ناس ساكن اللي ما عندهمش حتى باش يشري دواء. والله ما كيتقبلاش العقل. هاد الناس مشاو تايم سكوير كيديروا protest وداك الشيء، زعما لقاش كان غالي البي باش يدبروا لنا على البي، ولكن والو، كاين والو، ترامب ما دار لنا والو. حشومه، والله الا حشومه حشومه. معليش خويا، سماك الله. وليد. بوتكاريت خويا، مرحبا وليد خويا. شحال في عمرك؟ 5 26 26. 26 عام. انت في ميريكان، كيقولوا لي الدراري تما ميريكان ما كيبغوش يتزوجوا، عاطينا عاد الشقامات. لا لا لا، كاينين ولاد الناس كاينين. اي، وكاين اغلبية مساخير ما كيتزوجوش. صراحة اغلبية كيمشيو الصبليون، فهمتي، ما كيمشيوش المغاربة وبنات شو اسمي، كيفاش كيقولوا، بنات بلادهم. انت جالس تما مع العائله؟ اه. مزيان، الله يخليهم لك. الوالد والوالدة ديالك معاك؟ كاينين كاينين، مرحبا. ما شاء الله. قول لي انت شحال في عمرك؟ 26. وليد 26 عام في ميريكان، مزوج، مطلق؟ لا، ما مجوج ما مجوج. ما عمرك ما تزوجتي؟ ما عمرني ما تزوجت، ولكن ان شاء الله كنقلبوا يسهل علينا الله. ولكن الدارجة ديالي هذه اللي غادي تقبل عليا، خصها تعرف الدارجة ديالي. الدارجة ديال وليد الركراكي زوينه، هي اللي وصلتنا demi-finale. لما كون على الطوسي كيسقم الدارجه، كون حنا بقينا مع العالمية. الله يرضى. قول لي شنو كتخدم اخويا؟ مازالني كنقرا دابا، كان باش نكون محامي ان شاء الله. برافو عليك، ما شاء ان شاء الله. الله. يعني وفي نفس الوقت فين وصلتي في القراية؟ انا في ال law school دابا، انا في عام الاول، عاد دخلت ال law school، لقاش خصك دير 4 سنين في الجامعة هنا وعاد كتصيفط ال law school، فهمتي. وشنو هو ال law school؟ ال law school هو زعما المدرسة ديال القانون. ما شاء الله، مزيان مزيان. خصك دير 4 سنين في الجامعة وعاد كيصيفطوك مدرسه ديال القانون. تبارك الله، تبارك ان الله. شاء الله، الله يسهل علينا ان شاء الله، بغينا نوصلوا، فهمتي؟ ما شاء الله، ما شاء الله. قول لي ما كتكمي؟ ما كتشرب؟ ما باغيش نكذب، ولكن فهمتي، الله يسهل، الله يعفو علينا، ما فهمتي، مرة مره، ولكن ان شاء الله قطع فاش نتزوج، فهمتي، ندير وليدات، والو بقى والو. كدير شي بركه؟ لا، ماشي غير ما باش نكذب على، فهمتي، نجيكم direct. ايوا، انسان راه الصراحة هي اللي زوينه. فهمتي، مرة مرة كدير لقطات. الله يعفو علينا ولكن. امين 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 يا رب. ما كتكميش؟ انت ماشي كماي؟ لا، غير فهمتي الفيب، لقى شحال هادي كنت كنكمي، ولكن ما بقيتش كان، فهمتي، غير الفيب مرة مرة داك ناخذ النيكوتين شوية وصافي. هكاك هذيك ديال الضوء. ديال الضوء. واش كتشارج هذيك؟ كتشارج بال prise؟ لا، ما كتشارجاش، كترمى كل سيمانه. وكتبدل، شنو كدير؟ كتبدل فيها شي حاجة ولا كتزيد فيها شي حاجه؟ لا، كترمى وكتشري واحدة اخرى وصافي. وكتضر، هي مضره؟ صراحة كضر، اي حرام، اي حاجة كضر الذات حرام، فهمتي، الله يعفو علينا. هكا. كعارف، راني عارف الدين الحمد لله، فهمتي، واخا الدارجة ماشي حتى لهاد الدين، فهمتي، راني باحث وعارف. ما شاء الله. قول لي انت كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، ولكن ما نجيكش، فهمتي، like كنقطع كدا، ولكن الحمد لله، فهمتي، وليت كنصلي كل نهار دابا. تبارك الله، ما شاء الله. واخا، قول لي، هاد السيدة اللي انت ان شاء الله غتولي الزوجة ديالك باذن الله في المستقبل، شحال خصو يكون في عمرها تقريبا ما بين وبين؟ اللي جاب الله، انا في الصراحة تكون 22، 23، 24، قدي ماشي مشكل. اه. قدي ماشي مشكل، الا كانت 22، 23 الفوق. ما بين 22، 23. ولا قدي كاع ماشي مشكل. شي واحد الضوء تنقادو، واحد الضوء هاك، ما بين 22، 23. وشنو المواصفات اللي باغي فيها؟ تكون بنت دارهم بحالي و حتى هي متقية الله، كتعرف الله و sportive، تا انا sportif، فهمتي، تمشي معايا la salle كدا، نعم، وشو سميتو، بحال هكا، كتصلي وعارفه الله وعارفه الحرام من الحلال وبحال هكا. هاكاك، ايوا زعما انت هاد المرة اللي غديك دات جنة فوق الارض. لا، غير والله فهمتي العظيم. كنحاولوا. لا، كتبان دري نقي وداركم، ماشي شي واحد خايب. الله يحفظك، الله يخليك. يعني كتبان انسان خلوق. الله يحفظك، الله يحفظك. انا من مكناس في المغرب. اين بلاصة انت في المغرب؟ انا كازا. كازا. بالنسبة لهاد السيدة اللي انت تتقلب عليها، تقدر زعما الا كانت في المغرب ماشي مشكل؟ اه، ماشي مشكل، كاينين الحاجات اللي ممكن داروا باش هي تجي هنا ولا انا مشيت تما ونقدروا كاين. واخا، الا كان شي بنت الناس هنا مهتمة بوليد كاين في ميريكان، تكتب لي مهتمه، خبي وجهه. لا، تا واحد ما يخبي وجهه احنا. ها احنا كاع وايدين اسماء. احنا خلاص. كاع وايدين. هبه. هبه، ما شاء الله. اخويا طلع وجهك باش تشوفك العروسه، هاكا. Hi Walid, how are you? Everything's good? Yo, what's up? You speak English? No way. Yeah, I do speak English. Why not? How? Where'd you learn English? Like I learned it from my country, from movies. I studied everything. Oh, in school. خصنا I traveled the world, so that's why I know. خصنا نهضروا باش الفقيه الفقيه، باش ما نخليوكش في الزاوية. السلام عليكم، أنا هبة، في عمري 23 عام، من المغرب، ساكنة في أوروبا. قولي لي انت فايت فيك الزواج؟ لا، عمرني ما تزوجت. عزبه؟ باقا بنت، الحمد لله. ايوا، اش كديري في حياتك؟ كنخدم، كنت كنقرا، دابا وقفت القراية وراني كنخدم. تبارك الله، اشنو تتخدمي؟ كنخدم في شركة ديال الطوموبيله، ديال الغيار ديال السيارات، خدامه secrétaire كما كيقولوها بالفرنسي. Secretary. Secrétaire. Secretary, secretary. Yeah, but عندي Yeah, I know. L'anglais وعندي I know. فرونسي، ما غنقولش عندي فرونسي مزيانه حيت ما مزياناش، mais عندي l'anglais وعندي الاسبانيوليه وعندي العربية وعندي حتى الريفية حيتاش انا ريفيه. I understand, bro. You do? Understand, bro. I'm from Understand, Rif. bro. I'm from Nador. Where are you from? Yeah. I'm from Italy. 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 والله Italy. بصح الفقيه كتسكن في ايطاليا. But I speak English little. Little. My, Yeah, you're I going to don't learn. Know speak English. But You're going to learn. Don't worry. L'anglais ديالك مزيانه، تقدر تتواصل. You can الله speak يحفظك. English. مزيان. الله يحفظك وليد، شكرا وليد. كنهضر مع كتخلف الفقيه، تزوج. ولكن تنتيا. واخا، تفضل هضري مع السيد بالعربية، هضري معاه. واخا وليد، انا هبه، عندي 23 عام، ساكنة في اوروبا. كاينه بلاصه. ولكن علاش عندي ورقة عرفتي علاش باغي نتعلم l'anglais؟ علاش؟ لان سبحان الله، كاع اللي كيهضروا ب l'anglais كيكونوا crazy. هي شوف، l'anglais فيها واحد الحاجة Crazy, مزيانه. Crazy. هو crazy, yeah، ولكن اللي كيهضر l'anglais مزيانه يقدر يمشي للعالم كامل يهضر. اه، ولاو زوينين ناس. حيتاش العالم كامل كيخدم l'anglais كلغة اولى، فهمتي؟ يكونوا ناس مؤدبين متيولين، فهمتي؟ الفرونسي شوية داك mais non, mais dégueulasse. وسبحان الله، الفرونسي فينا، انا راه عشت ال maximum، شوف، عشت ال maximum ديالي في المغرب، الفرونسي كيقريوها لينا من الثالث ابتدائي حتى لما عرفت امتى. ايامكم. عمر ما بغات تدخل ليا العقلي، دخلت لي اسبانيوليه، دخلت لي l'anglais، دخل لي كلشي لغات راسي الا فرونسي، سبحان الله. عندك ما ديري بها، حدا حد فرنسا وبلجيكا صافي. تكون فرنسا وبلجيكا ضربك. ما عندك Train. ما دير بها، داكشي اللي وبلجيكا كاين. ماشي كلها، واحد نصها تفوتي تطلعي جيت flamand. بلجيكا راه براسها راه مقسومة نص فرونسي نص فلاماني، يعني اه صافي، واخا، شنو هما الشروط ديالك اختي؟ الشروط ديالاش؟ واش مهتمة بهذا السيد ولا لا؟ ما عرفتوش، انا باقي ما عرفتوش، يلا جيت عندك ال live. ايوا هضري معاه، عرفي. فارس، عرفني عليك. فارس وليد وليد فايز. عرف عليك. انا عرفته، انا قلت له انا هبه، عندي 23 عام، مغربيه، عشت ال maximum ديال الحياة ديالي في المغرب، مشيت لاوروبا، عندي خمسة د اللغات، عندي بكالوريا، قريت 3 سنين وصافي، مور جامعه ووقفت، خدامه. شنو ممكن نقول اكثر؟ انا كلشي نفس الحاجه. شنو اللي نفس الحاجه؟ كدير معايا ديك المغربية مهرسه، شنو نفس الحاجه؟ زعما تا انا كلشي نفس الحاجة اللي قلتي. عاوده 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 باش ترود فمك. انا يلا دخلت، انا باقي ما كنعرف عليك والو وليد. عرف على راسك باش تعود عربية باش 29 ترود. عام، 29 عام، ساكن في نيو جيرسي، انا من مكناس، وش سميتو وليد فايز. ما عرفتش، like خصني السؤالات باش نقول لك. Bon، انت من فاس، انا من ناظور، من الريف. آه، ريفيه. انا ريفيه، yes. مزيان، الا بغيت نرجع للمغرب باش نسكن، فين غادي نسكنو، الناظور ولا مكناس؟ Je sais pas، ولكن كنعرف المراة ملي كتزوج كتمشي تسكن مع راجلها. واخا، قجمتيني في هذا السؤال، I mean في هذا الجواب. يعني جاوبتك الجواب اللي ما نعرف اللي جري في عقلي، حيت انا كان هادشي اللي كنعرف، ان المراة ملي كتزوج كتمشي مع راجلها. So غادي تمشي من اوروبا غادي تجي هنا؟ واو، علاش غنعيشوا في المغرب وما نعيشوش في اوروبا؟ لا، زعما انت قلتي ساكنة في اوروبا دابا، انا ما بغيتش نعيش في كان حياتي كامله، انا بغيت نرجع المغرب ان شاء الله فاش ندير لاباس. هي المغرب صح خصو بزاف ديال الفلوس، وانا براسي ملي كنرجع له كيخصك تكون جمعتي له بزاف. وانت عايش في امريكان، قلتي لي في نيو جيرسي؟ Yes. شنو كدير في نيو جيرسي؟ كنقرا وساكن مع العائلة هنا، هما جابوني فاش كان عندي مازال عام. كتقرا؟ جابوني فاش كان عندي عام. Oh, so you live your whole life in America? كنا الدارجه، انا كنحاول ن pratiquer الدارجة ديالي. عافاك، الدارجه. مزيان، ماشي مشكل. يعني عشتي حياتك كاملة في امريكا؟ حياتي كامل. اين بلاصة في اوروبا انت عايشه؟ Bon، انا كنت مشيت اول مرة حيتاش ماما كاينه في اوروبا، هي اللي خدتني، so خديت الورق ديال اسبانيا، ولكن اوروبا تقريبا زرتها كامله. يعني الا جينا نقولوا بلجيكا، هولندا، المانيا، البلايص كاع اللي كاينين تماك شفتهم. عندي ولكن خوالتي في السويد. البلاصة نيشان هي اسبانيا. انا كنعيش في بالافروجيل. الا ما عرفتيش بالافروجيل، هي بعيدة نص ساعة هكا على برشلونه. افقي، مالك؟ كلشي مزيان؟ لا، راه كنشوف واحد السيد قدامي ما بغاش يفهم راسو. ياك ما جاك النعاس؟ لا، بالعكس، يلاه بادين، démarrينا بكم. يلا الفقيه، قول لنا شنو بان لك. اوا اللي بان ليا هو خاص هو يقول لي واش عجباتك السيدة ولا لا. امين ما هو ما قدرتش. يقدرش يقول. عرفتي علاش؟ حيتاش انا ما رانيش في اوروبا دابا حاليا، راني في ماليزيا. ماليزيا راه عندي 7:30 الصباح، انا راه عندي خرج الضوء. هذيك دوري كانت نشوف. أوروبا، ماليزيا. انا طلعت كيف ما انا. ورينا. درت. ورينا ماليزيا من الشرجم. Oh my God، ولكن كي غندير نوريكم السرجم وانا ما كيبان عندي والو؟ اش غنشوفوا تما عندك تما؟ حيتاش الدار اللي انا ساكنة فيها ما غيبان والو. Okay، منين كيقلبوا كاميرا؟ No، انا كيحيدوها. عا شوفي، خليها عا السيلفي وقلبي لي كمارتو التليفون، عا خليه هكا. Vale، vale، واعطيني momento، حيتاش والله ما عرفتش منين غنقلب الكاميرا، منين قلبي كيقلب لي الكاميرا؟ قنوفتو، قلبي اجي الشرجم. عرفتي، بلا ما نقلب كاميرا انا غندير لكم هكا، حيتاش راه ما غيبان والو. راك انت ما فهمتيش، راه حنا قلنا ديري هكا. راه ما غيبان والو، حيتاش انا عايشه في واحد واش دارك؟ هذه دارك؟ اه، داري، حيتاش عايشه في واحد ال propriété ما غيبان لك والو، فهمتي؟ عندك الجرده ولا؟ داري، هذه هي الجرده اللي كاينه، هاد شويه، هادشي اللي كتشوف. تبارك، فيلا، هذه فيلا. يا دايرين بحال فيلات صغار. هي property، بلاصة فيها بزاف ديال الفيلات اللي ما كيقدرش يدخل ليها اي واحد. واش كديري انت حنيتي في ماليزيا؟ كيفاش كندير في ماليزيا؟ كنخدم. كتخدمي؟ يا قلت لك كنخدم في شركة ديال قطاع غيار السيارات. ال maximum تخيل كنخدموا مع المغرب، مع كاع الدول على حال. هكاك. يا هادشي اللي كاين. فانا طلعت لك في 7 ديال الصباح، 7:34 ديال الصباح، ما دايرة حتى مرحبا بك، مرحبا. وبيني بك. وبينك، نعجبو ولا ما نعجبوش، والله زعما. ياك واش ماشي لا شغلك. طبيب. واخا ماشي شغلك، لا عجبتك ولا No. ماشي. انا ما قلتش ماشي شغلي، ولكن الناس اذواق. لا. كاينه ولا ما كايناش؟ لا، دابا بلاتي بلاتي، الله يرضي عليك، دابا حنا خصنا نسولوا العريس، والعريس من حقه يدير الراي ديالو. اي، من حقه، من كل تدير الرأي حقه. ديالك. انا غير شرحت له بلي راه 7:30 الصباح، وانا ما جيتش عدلت وجهي باش نطلع نبان، طلعت كما انا. عجبتو. بلاتي بلاتي بلاتي. Possible ما عجبتوش. الناس بلاتي بلاتي. الناس عندهم اذواق، ممكن انا ما نعجبوش. بلاتي، سمعيني وغادي تمشي مزيان. يلا. اشنو من مقادير كديري لوجهك باش نعرف؟ شنو كان؟ وانا كنقول لك لو كان بغيت ندير شي حاجة وجهي كون درتها وطلعت، ما لا لا. دايرة لا. والو. بغيت انا انت عاد سعفيني، اش من مقادير كديري في وجهك؟ العكر؟ يعني الا بغيت نوجد راسي؟ اي، العكايره. غندير concealer، غندير ايلاينر، غندير ماسكارا، غندير fard à joues، غندير عكا. ها انت شوفي، ها انت حطي تليفون، حطيه حطيه. وهانا انا شاده بيد هاد اليد. لا. ها هو. حطيه حطيه فوق الناموسيه، حطيه. مانيش في الناموسيه. المهم في انت حطيه. اها، الله يرضي عليك. ايوا نوضي ديري عكايره، ديري شوية ديال كدا كدا ورجعي، حنا هنا نتسناوك. شوف، التقنية ما غيتبدل والو. لا لا، غيتبدل، الله ياك، سيري. والله ما غيتبدل شي حاجه. سيري تقعدي، سير، كنهضر معاك. ودابا انت باغيني ندير الماكياج انا مع 7:30 ديال الصباح؟ لا، انا ماشي مشكل والله، انا فهمتي، هي غادي تفيق حدايا هكا. هادي ما خلي. قول ليه وليد، قول ليه ماشي ضروري تمشي دير شي لا. حاجه. لا، دارو، شوفي، واخا غاع كايره بعدا ما تخليش فمك صفر تما بحال فيك فقر الدم. راه بصح فيه فقر الدم. كايره انسان. راه حيد بصح. الصفوريه ديال الصباح. راه بصح فيه فقر الدم. والله ماشي مشكل، عادي، والله عادي. راه عكايره ماشي مشكل، المراه دير عكايره خفيفه تحيد هذاك الصفوريه ديال الفم. لا لا، حشومه، عادي والله. لا، ما كاين بو حشومه. والله حشومة ما كاين لا الشيطان. حتى حشومه. قال لي نوضي. كاين حشومة، ديري ما ديري كاينش ميك اب. حشومة. نوضي ديري حشومة ميك اب. مرت الشيطان. اها انت كاع غدير لنا حصه قدام البنات، يلا يا بنات. شوف الفقيه، انا غندير لك ال tutorial ديال الماكياج. هذوك الدريات كتفتح ال live باش تماكي، بغيت لامك مصيبه. ما اي كاينش والله. المرايات. عليك، انا غندير واش لك المرايات ما داكشي اللي كاينينش؟ كيديروا البنات. جالسه وكدير. انت بغيتي. ماشي انت، قلت لك شي بنات كيديروا ما عندهم ما يدار في ال live، ما كيقولوا والو، ما عندهم ما يتقال، لا concept لا. كتحل live وكتجبد المجر ديالها وتبقى تماكي قدام عباد الله. يلا البنات، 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 هاد القنوفه زوينه. كنبداو ياك؟ concealer، ها هو. ها البنات، هاد القنوفه زوينه جات فيها العكبه، ندير عكر احمر ولا ازرق؟ واش مأكده كتهضري مع البنات؟ مأكده؟ نهضر معاكم. شوف، انا والله كندير لو كان عليا. انا ما قلت لك، شوف، ما قلت لكش دهني وجهك، قلت لك عاد دوري دوري شويه عكايره وسالينا. واش حنا عكيرة وسالينا، ياك؟ اه، في غا عكايره حمراء، الله يجعل شي بركه. صافي، انا بغيت ندير حتى انا غير شويه ديال التزنيقه. Yves Saint Laurent، البنات اللي بغاو يشريو احسن fard à joues كاين في العالم هو ديال Yves Saint Laurent. هوي هوي هوي. ياك؟ بشحال داير هذا؟ هوي هوي هوي. والله ما عرفت، دار شي 70 80 اورو بحال هكاك. 70 80 اورو باش شنو؟ نشوف هذيك كيداش. بغيت ندير التزنيقه، راني جالس ورا Yves Saint Laurent، هذا راه ماشي حاجه. اجي نقرص يماك من داك الوجه ونحمرو لك طبيعي. نعطيك انا 800 درهم باش تحمري لي وجهك، اجي نضربك واحد القرصه بدوك الحناك وتشوفي التحمار كيدير. ياك؟ اويلي، لا، 800 درهم باش تحمري لي وجه حناكك. 80 والله. دولار. وشنو ندير؟ هو اللي كيدير بحال هكا. هذا شنو كيقول lip liner، ولكن طلبته من Shein الصراحه، ماشي ماركه. 800 درهم هي 80 اورو ولا 80 دولار، ياك؟ Yeah. دابا اش كديري؟ كطراسي فين تعكري ولا؟ اه. كطراسي ال terrain. هذه باغا تخرج على والفقيه الجاد. ما تنمرش عليا، ماشي تقول لي نوضي ديري الماكياج بعد. لا. تقول لي لا لا. كتراسي لا. ال terrain. لا، غير كنعرف واش انتم كطراسيو عاد كتعكروا باش ما يديرش لا العكر هنا، فهمت؟ اه، كيخصنا نتراسيو عاد نعكرو. بحال ملي كتبغي دير شي بلينته، تلصق شي بلينته، كدير لها بلاصتها. ها الله يرضي عليك، هذاك الشيء اللي كيوقع. داكشي باش professionnel. كتراسي غير. العكر اللي بغيت انا ندير كاين لتحت وانا ما فيا اللي يهبط، so غندير هذا. تنشعل الضوء. ها هو مشى يشعل الضوء دابا كاع. هادشي، شتي الماكياج اش يدير؟ قبيله كان جالس في الظلام، ربي اللي عالم به. عاد شي عاد هاد الماكياج عاد تبان هاد الدريات ديال اليوم. عرفتي؟ آه لا. الله لا دوز. يمسخك، عرفتي شحال دعمتك باش تطلعني؟ والو، تقول واش كتشوف. فين دعمتيني؟ الله يعطيك الخلا ان شاء الله، ما عمرك صيفطتي لي ورده. حرام عليك. فين الصيف دخلنا عفا صيفطتي لي؟ يلا قدام هاد الناس. والله تقبل ديما. انا بعدا واحد القضيه، اللي كيدعمني كنكون ندير ليه abonner. صيفط لك زرافه. الله يجعلها ترك لك زرافه، عمرك ما صيفطتيها. حرام عليك، حرام عليك. انت عرفتي شنو كيعجبك؟ انت عرفتي شنو كيعجبك؟ كيعجبك الاسود، كيعجبك ال universe. لا لا لا، شوف، انا اللي عطيتيها لي قابل. اللي جا تستاهل، والله تستاهل. ايوا، الله يكبر بك. اش كديري في عينيك؟ ولكن على هاد العذاب اللي انت عذبتيني دابا ما نسمحش لك. لا بالعكس، والله الا درت فيك عا خير. بركه، والله الا بركه ما كاين. درت فيك عا خير، دابا تبارك الله ضويتي. مشيت تزنقت ورجع عندي التزنيقه. شو تبارك الله كي ولات كتبان دابا، تبارك الله، سكر محلي محطوط على كريمه. محطوط على كريم، اش من تكريم. والله العظيم، شو تبارك الله. غتزوجنا ولا ما غتزوجناش؟ ايوا دابا السيد. What's up? السي وليد. شنو كاين؟ كلشي مزيان؟ قول لي، ها انت السيده العروسه واجده بارزه. دابا عرفتي اش غادي ندير؟ دابا غنطلع لكم غير الزغراته، بلاتي غادي نطلع الله لكم زغرتي الزغراته. علينا. شنو هادي اللي ما عجبتو نفقسو؟ زغرتي ها لينا. هي الزغراته. ها انت اختي، انا كنطراسي فمي فيه. دي ماشي غير انا، قولي لي. اه، كنطراسي باش كان قولي لي المهم بلي ماشي غير انا اللي عافاك، شحال من كنطراسي. زغريته باش ما تهبطنيش؟ شحال من زغريته كتبقى تقول لي وحده؟ ها. غير سربينا، غير سربينا، غير سربي باش تمشي دغيا. لا، جوج، أعوذ وحده، ثلاثه، باش ما بالله. تهبطنيش. بلاتي راه حشومه، راه يلاه بلاتي. كندير كتهبطني. بلاتي ندير الدعاء ديال الكابينه. اعوذ بالله من الخبث والخبائث. تفضلي. حشومه عليك وحق الله، دي اهانه. عرفتي شنو؟ انايا راه الزغراته ديالك خاصك تكبر بيا. زغرتي. يلا بلاتي، صلا جوج، وحده، ثلاثة بعدا باش يلاه لا تلقوا تزغرت لينا علاش؟ زغرتي، غدير لكم على الفال، غير الفال، غير الفال. صلا السلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد الضبع العالي. بدي سيري، الله يحفظك. عاودي واحدة اخرى، عاودي واحدة اخرى، عاودي واحدة اخرى، بغيتك موصل. الله السلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد الضبع العالي. بلاش نجمع السفن. يلا. سيري، الله يحفظك والله يخلي لك قرجومتك. هبطي. هضر مع السيده، السيدة راه هضرت معاك، واش قابل على السيدة ولا ما قابلش عليها؟ السيدة خصني شو سميتها نهضروا وداك الشيء، زعما ما غاديش نقول لك 100% ولا شي حاجه، زعما دابا خصني لا. نقول دابا انا كنسك على السؤال، واش السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ اه زوينه، ما غاديش نقول لك خايبه، زعما حشومه الا قلت like زوينه، yeah زوينه، زين no، ما البلاد. تقدرش تقول خايبه. عرفتي علاش؟ انا كما قلت لك في الاول، الناس اذواق، ممكن وحده ما تعجبكش انت تعجب واحد اخر. لا لا، مش لا، زعما نقدر نقول الا شي واحد عنده الزين ولا ما عندوش الزين، زعما ماشي مشكل، ولكن اذواق بصح دارجه. People have taste. Yeah, I know what you mean، ولكن we need to talk and like, خصنا نهضروا وداك الشيء. About what? اللي هضروا You know what? I agree with you. We have to talk like in private so we can know each other, but درجه درجه درجه. درجة درجة درجة، واخا عندك الحق. هو السي الفقيه كيقول ما عرف شنو كيقول، كيقول خصنا نهضروا، ما عرفتش فاش غنهضروا. المهم دخلتك في تيك توك وداك الشيء، so غادي نبقى، فهمتي، نصيفط لك message وداك الشيء. ايوا الفقيه طلع يزوجنا والناز زغرتو علينا. يلا okay، ماشي مشكل. انا ما عرفتش واش غيهبطني انا ولا غيهبطك انت، pero المهم كلشي مزيان. هبطين على الزبور امك. هبط، راه قلت لكم اللي في ميريكان راه شوية ما داكش. قلتها ما لكم. فهمتوش، والله ما فهمت شويه، ما واش فهمتش السيدة الصراحة. تبارك الله ما كات وتقادة حتى عاد باقي بارد. والله خليتيني نوض ندير العكر وندير آه، ال fard à joues بارد. وندير الايلاينر على والو. بارد، بارد. لا الفقيه، ما درناش آه، بارد. بحال هكا. يا غتدبر لي العرس اليوم يا ما غنتفاهموش معاك. اويل. ايوا خليتيني الفقيه نطلع وندير التزنيقه لا، وندير شوف، شوف. الايلاينر وندير العكر. راه غادي نشوف لك ولد الناس، ضروري غادي نزوجك هاد الليلة وغنشوفك شي ولد الناس يستاهل. اما راه قلتها لينا في الاول، هادو ديال ميريكان راه ما كيبغوش يتزوجوا الا وعلاش من رحم كيطلعوا؟ الله، 1% ولا 2%. اما الاغلبية راه عاطينا على الطاسه والقرطاسه والزهو، راه ما باغينش يتزوجوا. انا عارفه راه مشكلة. الاغلبية عندهم تما داكشي عادي، فهمتيني؟ والناس كنقول لهم سمحوا لي، كيطيح الناس اللي السروال. اسمع. كيطيح السروال، كيطلع في الطوموبيل، كيحط حدا جوج قراعي ديال Red Label و Jack Daniel، كيخدم الشاب حسني، كيمشي la boîte، كيسخن في الطريق، كيهبط نقول la boîte الناس ثاني، كيدير اللي الباروك، كيطلع معاه واحد ثلاثة ولا اربعه. والفقيه. هادو راه ما خدامينش يتزوجوا. والفقيه. نعم. بغيت نقول للناس اللي جالسين كيشوفوا فيا ومغاربه، واخا تشوفوني لابسه هكا، انا في واحد البلاد اللي فيها الحراره. ما فيهاش البرد نهائيا، فيها واحد الحرارة ما يمكنش تخيلها، دايرة ال clim في 16 ومازال الصهد. So داكشي علاش انا لابسه شويه. ما لابسه حتى حاجه، انت عادي. والا راه لا، ان انا انت انسانه عادية عادية مغربية كما جدا. الا كتعرفوا. مشينا غير البحر غنلقاو بنادم مكسل كي الكروفيط. ها الله يرضي عليك. هبطنا la piscine كذلك اللي والناس اللي كيهضر. كيعرفوا ماليزيا غادي يعرفوا غنهبطوا بلي انا هي وياك فيها للبحر الصيف. ونشوفوا الناس كي جالسين. Non، الناس اللي كيعرفوا ماليزيا غيعرفوا باللي فيها الصيف العام كامل، وخا حتى الشتا كيكون الصيف، كيكون الصهد والرطوبه. لا لا، لا لا، لا لا. سيدي زوجني. هذا الصهد هذا. ارى ليا شي ولد الناس. واخا عاودي النداء.